المغربي ما زال مشاركا مواجهة مع جنوب إفريقيا. كيف نرى هذه المواجهة محمد؟ مواجهة هامة، ومنتخب جنوب أفريقي جيد. أكثر ما يميز هذا الفريق هو أنه تقريبا الفريق بالكامل ممثل من نادي واحد، هو نادي سان داونز، 8 لاعبين بالإضافة لبيرسي تاو لاعب النادي الأهلي كان أيضا لاعب في سان داونز، وباقي اللاعبين في كايزر تشيفز أو في أندية أخرى في جنوب أفريقيا. الترابط ما بينهم واضح، التفاهم ما بينهم واضح. في مباراة حتى تونس رأينا أن تقسيم المباراة كان جيد جدا. المنتخب الجنوب أفريقي هيشكل بعض الصعوبة أمام الهجوم المغربي. المنتخب المغربي عنده مشاكل عديدة خاصة في الشوط الثاني من كل مباراة، عكس المنتخب جنوب أفريقيا اللي هو في الشوط الثاني بيكون أفضل بعض الشيء. ورأينا حتى في مباراة تونس أن المنتخب الجنوب أفريقي كان أفضل المنتخب التونسي في الشوط الثاني. فدي مشكلة لازم لها حل. الحل من وجهة نظري أن المغرب تقدر تكون سباقة بالتهديف في الشوط الأول، ساعتها ممكن الأمور تختلف بعض الشيء، لأن المنتخب المغربي بيمتلك عناصر جيدة جدا. صحيح. حكيم زياش ممكن يغيب عن المباراة، لكن أنا بشوف أن التشكيلة ما فيهاش أي مشكلة، ممكن يلعب بأي حد تاني. أتمنى المغرب إن شاء الله تكسب، وأتوقع أنها تفوز ولكن بصعوبة. خبرة المغرب ستكون مهمة جدا في هذا اللقاء. فعلا، وأنا ربما أختلف بعض الشيء في تقييم جنوب أفريقيا. ليس في وجود المنتخب المغربي، لا أعتقد أنه سيشكل عقبة أمام منتخب مغربي متوازن بين كل الخطوط، وخاصة في الناحية الهجومية، ومنتخب مغربي يكون دائما سباق بالتهديف، سريع في التهديف. المشكل البدني والتراجع هذا ملاحظة على كل المنتخبات، خاصة منتخبات شمال إفريقيا. جنوب القارة جنوب إفريقيا طبعا لا تجد صعوبات مع هذا المناخ، وهناك فريشير فيزيك، حيوية أو انتعاشة بدنية متوفرة لهذه المنتخبات. ولكن أعتقد أن المنتخب المغربي إلى حد الآن في منافسة، حسب ما تابعت منتخب الجنوب إفريقي، لن يكون منافس صعب المراس. يعني أكاد أقول أنه سيكون في المتناول إذا لعب المنتخب المغربي بحقيقة إمكانات وكان بنفس الحماس والرغبة في تحقيق الانتصار. أعتقد أن المنتخب المغربي بعد ذاك تراجع في المباراة الثالثة وأنهي، أكيد سيستعيد نفس العنفوان متاعه، وسيكون منتخب قوي، أحد ثاني أبرز المرشحين للتتويج باللقب بعد السنغال. مباراة ستقام مساء، إذن ربما الحرارة ستكون أقل قوة. فعلا كل ظروف مواتية لأن نرى مباراة بنسق عالي جدا، خاصة أنهما منتخبين يعني متمرسين في الكرة الإفريقية. نظن راح تكون هنالك ربما جهة وجهة أخرى، يعني جهة مقابلة، وأنه المنتخب المغربي سيحاول الضغط من بداية المباراة، في حين نقطة قوة المنتخب جنوب أفريقيا أنهم يجارون الضغط جيدا ويلعبون على التحولات السريعة. هذا لابد المنتخب المغربي أن يعمل له ألف حساب، لأن صحيح أنت المغرب بالقوة الهجومية وكما قال عبد السلام يعني توازن في كل الخطوط، سيبحث باللعب بكتلة واحدة في منطقة المنافس، ولكن في الارتداد الدفاعي سنرى قوة منتخب جنوب أفريقيا، وكثيرا ما قام بذلك. حتى نذكر في مباراة مصر فاز على في 2019 فاز على مصر بتحولات سريعة. يعني هذا المنتخب عنده فلسفة لعب، حتى في الأندية يلعب نفس سان داونز بيلعب نفس الطريقة، نفس الفلسفة في نقل الكرة داخل مناطق.